سميتي جيم، انا راجل عندي ساطة قرطاسة وديما كندير الرياضة، وعندي طوموبيلة زوينة لا سلوكيات راعد الوالدة. ما علينا، المهم هذا انا. ولكن الساطة ديالي كاسي كتشوف العالم بشوفة معقدة اكثر من داكشي بطريقة ما كنفهمهاش. اليوم مور ما لعبت الباسكيت سولاتني كاسي واش يمكن لي نوصلها للقيصرية باش تشري شي حوايج، ولكن انا كنكره القيصريات، كتجيب لي القنطار. على داكشي بقيت كنستناها في الطوموبيله. ايوا شو شريتي؟ غير شي حوايج. تبارك الله كاسي، واش خاصك شي كسوة اخرى؟ هاد البنت ما خاصها شي كساوي كتر. ماشي ليا، لواحد الصديقه. هادشي غريب، علاش؟ حيتاش كتحشم تخرج تسوق لراسها. علاش تحشم باش تشري كسوة؟ حيتاش تزادت بجسد ذكر ولكن ما كتعرفش على نفسها بولد، ديما كانت حاسه براسها بنت. على داكشي طلبت مني نشري لها شي كسوه باش نعاونها تلبس بطريقه تعبر على شعورها. كيفاش؟ صافي نسى هادشي، يلا نمشيو للدار. هاد الحوايج الراجل بغا يلبس بحال البنت؟ لا، الشخص متحول جنسي، يعني باللي جسده ما كيطابقش مع هويته الجنسيه. هوية الجنسية؟ شنو هادشي عاوتاني يا كاسي؟ الا كان عندك قضيب فراك راجل، ولا كان عندك مهبال فراك بنت، بكل بساطة. ماشي بهاد البساطه، ما كتمش تحديد الهويه الجنسيه لشي حد من خلال الاعضاء التناسليه ديالهم. اييه الاغلبيه ديال الناس كيعرفوا على نفسهم من خلال الجنس اللي يتخرجوا منه بالولاده، بحال زايد قضيب ومعرف على راسك بولد. هذه كتسمى سيس جندر بالانجليزيه ولا متوافق الجنس بالعربيه. وعلاش غيبغي شي واحد يكون متحول جنسي؟ حتى واحد ما كيختار الجنس ديالو. الهويه الجنسيه هي احساس الشخص الداخلي بانه ولد ولا بنت ولا شي مرات حاجه اخرى كاع. هاد الصديقه كتحس بحال راها في الجسد الغلط. شكون هاد الصديقة؟ حلفت لها ما نقول. كاسي ما يمكنلكيش تجي عندي وتقولي لي سلام شريت كسوة البنات لواحد الساط وما تقولي ليش موراها شكون. هادي ماشي لشي صاط. علاش كيطلبوا منك ديري هادشي ليهم؟ علاش ما يقولوهاش للموات وما يمشيو يشريو لهم ولا شي حاجه؟ غيكون مزيان الا قدو ينفتحوا على والديهم باللي راهم متحولين جنسيا. راه كيخوف تقول للناس ملي ما كتعرفش كي غتكون ردة فعلهم. على داكشي مزيان تكون عندها شي صديقه بحالي. وانتي ظريفه بزاف مع البراني يا كاسي. انا بالتاكيد ما يمكنش يكون عندي صديق بحال هكا. كنعرفهم. واش هو يوسف، اداء، متيبه، جيك، جلان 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 ديفيس؟ راه كنعرفهم من الروت. ما كنعرفش كاع نشد الاسرار. ما تقولها لتا واحد، راني واحد كليندا. جلاندا؟ هذه هي السميه اللي باغاها دابا. من المستحيل نكون صديق لجلاندا. كيفاش يمكن لك تقول هكا؟ كنتي عاد كتهضر معها هاد العشيه واخا كانت لابسه كسوه الولاد وعيطتي لها بكلان. ايوا ما غنبقاو هاضرين معاهم دابا. سلام، راني في القيصريه، واش يمكن لكم تدوزوا عليا؟ مزيان سيري. شنو كانت تقول كاسي ما يمكنش يكون صحيح، ولكني فكرت في داكشي مزيان كان ديما قلان نختلف شويه ولا ما عرفت. كما قلت كاسي معقده بزاف. الا كان عندك مهبال فراك بنت، ولا كان عندك قضيب فراك جيم. كنت عارف غنلقاك هنا. تفكرت باللي كنا كنلعبوا هنا منين كنا صغار. قالت لي كاسي على مدابستكم. كتقول هي باللي راك بنت دابا. كنت ديما بنت، بغض النظر على شنو كنت كتشوفني كنلبس وبغض النظر على الاسم اللي كانوا الناس كيعيطوا لي به، فانا كنت ديما كليندا من الداخل. ما فهمتش. عارف باللي قد ياخذ وقت باش تفهموا. على داك الشيء كناخذ وقتي مع شكون نهضر معاه عليه. على داك الشيء خاصني شي اصدقاء رائعين بحال كاسي اللي كيتقبلوني كيف ما انا. كنتمنى انك تفهمني شي نهار، ولكن حتى تما كنتمنى تحترمني باش تخلي هذا السر عندك. هادشي اللي بغيت نقول. الهويه الجنسيه، شكون انا كان ديما يبان لي بسيط بزاف. فريق الباسكيت، ساطة قرطاسة، راجل. كيبان لي انه عمره ما كان بسيط بالنسبه لهم. كنعتقد انه كان شجاع باش يجي يهضر معايا. راجل ونص ولا شي حاجه. جلاندا، انا ما فاهمش مزيان هاد الشيء، ولكن بالتاكيد ما غنقولها لتا واحد.